الممثل ينجم يكون غير محظوظ انه يشارك في عمل فاشل، مش معناتها الممثل هذاك خايب. راهو ريح الفرنان انا شاركت فيها، اخراج حمادي عرفه. téléfilm هذاك، téléfilm تعدى 100 مرة في التلفزة التونسيه، اكثر من 100 مره. شارك في مسابقة في مصر، وما ادراك ما مصر اللي هي ام الدنيا، ياخذ جائزة احسن عمل متكامل. يشارك في البندق في الاشرطة التلفزيه في بلاد في تركيا ولا في فينيس ولا شو، زاد خذا titre. اخرجوا حمادي عرفه، الممثلين عندهم روح. لازهر سباعي مش شباب اما عنده روح الممثل، الزغلامي ماهوش شباب اما عنده روح الممثل. اسمها مرت الله يذكرها بالخير، مرت المؤلف نتاع ريح الفرنان، المراة الكبيره، ناجي الورغي. ناجي الورغي عملت دور ابدعت فيه، ماهيش شبابه. يا عزة donc هنا فما اشكالية انهم يلوزوا على beau gosse شبيب والروح ما فماش. بالضبط كيما دجاج الماكينة خويا والله تفرجت التصويره والله يرحم والديك.